السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هنحلل عرض فرايدي نايت سماك داون، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا بالعرض اللي كان موجود في الحلبه. نيك ألديس ويقدم نايا جاكس، ودخلت نايا جاكس وقالت ان انا الملكه الجديده وملكه الحلبه وعندي فرصه للفوز باللقب، فيا بيلي تعالي ادخلي وحيي الملكه بتاعتك. وهي بيلي داخله ضربتها بايبر نيفن وتشيلسي جرين، ودخلوا الاثنين لنايا جاكس، وتشيلسي جرين قالت لها انت مش هتلعبي في سمر سلام بيلي، لان عقبال ما سمر سلام يجي هتكون البطله بتاعتكم هي بايبر نيفن. فنايا جاكس قالت انا ما يهمنيش مين هي البطله، انا مش فارق معايا لان كده هفوز وهدمر البطله ايا كان هي مين. فخرجت نايا جاكس، فشكل كده هيعملوا ماتش بين بايبر نيفن ضد بيلي على اللقب بتاع بيلي في عرض كلاش ات ذا كاسل. وشفنا بعد كده جليتش كيو ار كود جديد، عملت له سكرين ظهر يعني كذا فيديو موجودين كده في دايره. كل الفيديوهات اغلبها يعني قديمه ما عدا فيديوهين. الفيديو الاول بيورينا تصوير من بعيد لشخص واقف ولابس يعني بالطو اسود وبيلف كده للكاميرا من بعيد، فتقريبا كده هو شكله انكل هاودي تقريبا من اللبس يعني. اما الفيديو الثاني عباره عن تصوير واللي كنت حكيت عنه قبل كده، اللي هو اتصال من الباب الامامي وتصوير من قدام بيت وكاميرا بتلف يمين وشمال. فممكن نشوف بعد كده تكمله للفيديو ده في QR كودز تانية. بعد كده نروح لخلف الكواليس، مكتب نيك ألديس. يدخل ايجي ستايلز ويقول لنيك ألديس ان انا فكرت في الكلام اللي انت قلته لي، وانا عايز مجرد بعض الوقت النهارده في العرض علشان اعلن ايه اللي جاي بالنسبه لي مسيرتي. فنيك ألديس قال له انت عايز تقول لي حاجه؟ فقال له الموضوع هيبقى صعب وهيبقى بالنسبه لي صعب جدا ان انا اقوله مره واحده، فهتضطر تسمعني وانا في الحلبه. وخرج ايجي ستايلز وبدانا كلنا نقول خلاص ان ايجي ستايلز احتمال بنسبه كبيره ان هو هيعتزل. بعد كده نروح خلف الكواليس لبيلي عند الدكتور، ودكتور بيطمن عليها، فتكلها نايومي وتقول لها انت كويسه ولا لا؟ هم مش هيعدوا بعملتهم اللي عملوها دي، ولو انت جاهزه النهارده يلا نلعبهم. فقالت لها بيلي ان انا جاهزه. بعد كده نروح لماتش بين توماسو تشامبا ضد اوستن سيري، ونشوف اثناء الماتش ان جريسون وولر بيتكلم على اوستن سيري وبيقول ان هو ناجح ووصل اللي هو فيه بسببي انا. فاوستن سيري بص له وقال له انت بتقول ايه؟ فلخم اوستن سيري اتلخم اوستن سيري مع جريسون وولر، واستغل الموضوع توماسو تشامبا وعمل تثبيت سريع وفاز بالماتش. فشكلنا كده بدأنا نلمح لانفصال بين الاثنين اوستن سيري وجريسون وولر، لكن هما الابطال يعني. فاعتقد ان الموضوع ده استحاله يحصل دلوقتي لحد ما يفقدوا البطولات او يفقدوا الاحزمه بتاعتهم. بعد كده نروح لخلف الكواليس، نيك ألديس واقف مع بلير دافنبورت، وتدخل عليهم نايومي وتقول لي نيك ألديس ان انا عايز العب مع بيلي ضد تشيلسي جرين وبايبر نيفن. فيقول لها تمام الماتش اتحدد بينكم الليله دي. فبلير دافنبورت بتقول لها انت ازاي تقاطعينا كده؟ فنايومي قالت لها انا كنت هقدم نفسي واسال انت مين، لكن مشغوله في حاجات تانية. بلير دافنبورت قالت لها اني قريب جدا هتعرفي انا مين. ومشوا الاثنين. دخل LA نايت وبيقول لي نيك ألديس هو ايجي ستايلز هيعتزل النهارده ولا ايه؟ فنيك ألديس قال له انا ما اعرفش، قال خلاص كده هنشوف مع بعض النهارده. وكنت ماشي في خلف الكواليس وعمال اشوف المصارعين، فلقيت واحد غايب وهو لوجان بول. فانت ما تعرفش فين هو لوجان بول؟ نيك ألديس قال له انا ما اعرفش، اقعد نتكلم. بعد كده شفنا LA نايت خارج من مكتب نيك ألديس، وكايلا براكستون بتساله ايه اللي حصل ما بينكم؟ فقال لها هو قال لي ان لوجان بول مش موجود هنا في الاسبوع ده خالص في العروض، فانا مش محتاج ان انا استناه انه يرجع، انا هعمل اعلاني دلوقتي وبطالب لوجان بول اني اخد فرصه على لقب الولايات المتحده. جاله كارميلو هيز وقال له هو ليه لوجان بول يلعبك لما ممكن يلاعب اول اختيار في الدرافت؟ فالإي نايت قال له
كل ده زباله بالنسبه لي، فمش فارق معايا. فشكلنا برضو هنعمل ماتش بين LA Knight ضد لوجان بول على لقب الولايات المتحده في كلاش ات ذا كاسل. بعد كده نروح لماتش بين أبولو كروز ضد أندرادي، وشفنا اثناء الماتش دخول انجل جارزا في اثناء الماتش، لان انجل جارزا عرض على اندرادي ان هو ينضم لجدول الفانتازما، لكن اندرادي رفض. فشفنا اثناء الماتش انجل جارزا بيعمل او بيلخم أبولو كروز، وبيتسبب في فوز اندرادي بالماتش، علشان بعد الماتش ما يخلص دخلوا لجدول الفانتازما واقفين على المدخل، وخرج من وسطهم اندرادي وما سالش فيهم. سانتوس اسكوبار متضايق وبيبص لانجل جارزا اللي قال له ان انا هتصرف ما تقلقش. شفناه بعد كده خلف الكواليس انجل جارزا بيقول لاندرادي انت ايه اللي عملته ده، انت حركتني وسطهم. فدخل أبولو كروز وضرب انجل جارزا وقال له ما توقفش تاني في طريقي. بعد كده نروح لخلف الكواليس، بلاد لاين واقفين، سولو بيقول لهم ان انا عايزكم تحطوا نهايه لذا ستريت بروفيتس. فبول هيمن بيتكلم مع سولو وبيقول له ان انا بحاول ان انا اخدمك بافضل طريقه، لكن انت عمال بتضم ناس خطيره للبلاد لاين، وانا مش شايف في اي استراتيجيه ورا اللي انت بتعمله ده كله، مفيش استراتيجيه جيده. انا ما كنت مع رومان رينز كنا بنعمل فعلا اعمال عنيفه، لكن كان كل ده لمصلحه البلاد لاين، انما انا هنا مش شايف ان احنا بنعمل اي مصلحه في الاعمال اللي انتوا بتعملوها دي. فالمفروض يكون في استراتيجيه كويسه، لان رومان رينز لما يرجع هيكون الاولويه الاولى بالنسبه له هو كودي رودز، ولازم يكون في خطه لده. فسولو سيكوا قال له ان انا عارف المواضيع دي كلها عارفها، وحاطط فعلا استراتيجيه لكودي رودز من غير اصلا ما هو يعرف. فبول هيمن قال له احنا مين؟ فطبعا شفنا كيفن اونز بيدخل للحلبه، سولو سيكوا قال له انا عندي استراتيجيه ليك يا بول هيمن، روح ويصلح اللي بيحصل ده. بعد كده نروح للحلبة، كيفن أوينز في الحلبة وقال إن أنا تأكدت إن أنا أكون يعني بحمي ظهر راندي أورتن، لأن هو وقف في ظهري كتير جدا عبر السنين اللي فاتت، ولكن راندي أورتن مش موجود النهاردة، لكن في شخص تاني موجود وهو سولو سيكوا والبلاد لاين. فدخل بول هيمن وقال لكيفن أوينز إن أنا عارف ان انا بحبك جدا وبحترمك يا كيفن أوينز، واللي بيحصل دلوقتي مع البلاد لاين انت في غنى عنه، وانصحك ان انت تبعد عنهم تماما، لان الاشخاص دي مجرمين واحنا عايزينك هنا في WWE، فانصحك ان انت تبعد عن طريقهم. كيفن أوينز قال له انت ازاي يعني تقول الكلام ده كله وتفتكر ان انا ممكن اصدق كلمه منك؟ انا حاربت البلاد لاين لمده 4 سنين وعملوا فيها اللي ما يتعمل، وكان ساعتها فعلا البلاد لاين بجد مش شويه الناس دول. انا عمري ما استسلمت ساعتها وهفضل احارب في البلاد لاين مهما قلت. فبول هيمن قال هو ليه ما هنا ما حدش بيسمع كلامي؟ انا كل اللي عايزه مصلحتك. وزهق بول هيمن ورمى المايك في وش كيفن أوينز، اللي اتضايق جدا كيفن أوينز ورايح علشان يضرب بول هيمن. فدخلوا ذا بلاد لاين وواقفين قدام كيفن أوينز قدام الحلبة، علشان قبل ما يخشوا لكيفن أوينز يجي انقاذ من ذا ستريت بروفيتس يقفوا جنب كيفن أوينز وتبدا بينهم المعركه. كيفن أوينز وسولو سيكوا بداوا يضربوا في بعض بره لحد ما خرجوا بره الارينا، والباقي فضلوا في الحلبه يضربوا في بعض علشان اصلا في ماتش متحدد بينهم. وبدا الماتش بعدها على طول ماتش بين ذا ستريت بروفيتس ضد ذا بلاد لاين، وعملوا ماتش جامد بصراحه بينهم، ماتش تكتيم حلو قوي. وفاز في الاخر ذا بلاد لاين. بعد كده نروح خلف الكواليس لبيانكا بالير وجيت كارجيل ماشيين، فبيقولوا ان شينا بيزلر وزو ستارك عايزين او بيقولوا ان هم ممكن يفوزوا بالالقاب، ده استحاله يحصل. فقابلتهم اندي هارتويل وقالت لهم انتوا بتروحوا ماندي نايت رو علشان تصيبوا الناس زي ما اصبتوا كانديس لوراي. فبيانكا بالير قالت لها ان هي اللي بدات، عشان كده احنا عملنا فيها ده. واندي هارتويل قالت لها مش هي اللي بدات. جيت كارجيل قالت لها ايه رايك تلعبيني ماتش ضدي؟ فاندي هارتويل قالت مش ده اللي انا عايزاه تماما، وخافت وجريت. بعد كده نكمل خلف الكواليس لقاء مع ميتشن، اللي المذيعه كايلا بتسالها وايه رايك في اللي بيحصل مع ايجي ستايلز وهل ممكن يعتزل ولا لا. فميتشن او ميا يم قالت ان هو ما كانش بيتكلم معانا كتير الفتره اللي فاتت،
ولسه بتكمل كلامها دخلت عليها نايا جاكس وقالت هو احنا ليه بنتكلم عن ايجي ستايلز لما ممكن نتكلم عن ملكة الحلبة هي انا. فميتشن قالت هو كله دلوقتي بقى يقاطعني. نايا جاكس قالت لها ان انا ما كنتش بتكلم معاكي اصلا، ووقفت ميتشن في وش نايا جاكس، ونايا جاكس قالت لها بلاش هتندمي بعد الحركة دي، او بعد ما وقفت قدامي بلاش هتندمي. فتقريبا كده هنبني عداوة بين ميتشن ونايا جاكس عقبال ما سمر سلام يجي، تكون ساعتها نايا جاكس بقت خلاص جاهزة تلعب على اللقب ايا كانت مين هي البطلة ساعتها. بعد كده نروح لماتش تاك تيم بين بايبر نيفن وتشيلسي جرين ضد بيلي ونايومي، ويعملوا ماتش كويس، تفوز في الاخر بايبر نيفن وتشيلسي جرين. بعد كده اعلنوا ان الاسبوع اللي جاي في عرض سماك داون هيكون في ماتش بين جيد كارجيل ضد اندي هارتويل، وماتش تاني بين جريسون وولر ضد جوني جارجانو، وماتش ثالث بين ابولو كروز ضد انجل جارزا. واعلنوا ان في سولو سيكوا هيعمل احتفاليه لتونجا لوا. بعد كده نشوف خلف الكواليس ايجي ستايلز ماشي ويقابل ال اي نايت، فال اي نايت يقول له لو الاشاعات دي صح وان انت هتعتزل فاحترامي ليك، ويكمل طريقه ايجي ستايلز فيقابل كودي رودز ويسلم عليه ويقول له حاجه في ودنه، ويكمل طريقه ستايلز علشان يقابل ذا او سي ويقول لهم ان انتوا كنتوا معايا طول الطريق، فعشان كده انا حابب ان انتوا تكونوا معايا الليله دي وتخشوا معايا للحلبه. ودخلوا فعلا معاه للحلبه. بعد كده نروح للمين ايفنت وستايلز في الحلبه ومعاه ذا او سي، ويتكلم ايجي ستايلز ويقول ان انا فكرت في كلام نيك ألدس اللي قاله لي طول الاسبوع، وطلبت منه قبل كده ان هو يديني فرصه على لقب كودي رودز، لكن قال لي ان انا لازم اقف تاني في اخر الصف او في اخر الطابور، وانا ما عنديش وقت للموضوع ده. فكان ابني بيتخرج من المدرسة الثانوية الاسبوع اللي فات ده، فانا كنت معاه وقلت انا افتقدت كتير لأوقات العيلة دي بسبب شغلي. انا اشتغلت هنا او اشتغلت كفريق مصارعة لمدة عقدين، فانا فقدت كتير من اللحظات مع اهلي، وبفكر اقول اني بدل ما اكون كويس هنا بفكر اني اكون اب كويس معاهم. وبيقول خلاص انه هيعتزل، وقال ان خلاص عمل حركة تو سويت مع ذا او سي، وقال ان انا همست في ودن كودي رودز قبل ما اخش، فانا عايز كودي رودز يدخل دلوقتي هنا. فدخل كودي رودز وايجي ستايلز قال له ان انا قلت لك من بره ان انا عايزك هنا، واحنا لعبنا مع بعض واحد من افضل ماتشاتي في باكلاش في فرنسا، وده كان ماتش كويس جدا انه يكون اخر ماتش في مسيرتي، وما تنسوش ان انا اللي بنيت البيت ده وندهتك هنا علشان اسلمك مفاتيح البيت اللي بنيته. فكودي رودز قال له شكرا وحضنه، وبدأ يرفع في ايد ايجي ستايلز. من اول ما بدأ يرفع في ايد ايجي ستايلز حسيت ان في غدر هيحصل، واللي حسيته فعلا حصل، وايجي ستايلز ضرب كودي رودز واعتدى عليه، وكل ده كان اصلا يعني في الضياع ولا هيعتذر ولا حاجه. وبدأ ضرب كودي رودز في السلم الحديد، وذا او سي بيمنعوا الحكام ان هم يخشوا، فهي اصلا شكلها كانت كلها خطه ما بينهم وبين بعضهم ان هم يعملوا الحركه دي كلها، وخدعوا الجميع، وايجي ستايلز يعمل ستايلز كلاش على كودي رودز، وانتهى عرض سماك داون على كده. يعني بصراحه كله اتخدع، يعني انا ما قدرتش احس انه ديت ممكن تكون خدعه يعني الا في الاخر خالص، الا لما رفع ايد ايجي ستايلز وبدا ان هو يخلي الجماهير تحييه. ساعتها قلت طالما رفع ايده كده كذا مره يبقى دي في ستايلز كان بيلعب كل ده وهيضرب كودي رودز. لكن طول السيجمنت ستايلز يعني متاثر جدا والدموع في عينه، فلعبها صح جدا بصراحه، وستايلز عمل دوره كويس جدا. فبصراحه ممتازه السيجمنت الاخير ده او المين ايفنت، والعرض كان كله بصراحه كويس، وستايلز خدع الكل وعمل اللي عمله، فبالتالي خلاص يعني بيحط نيك ألدس قدام الامر الواقع، وكودي رودز قدام الامر الواقع اني عايز فرصه على اللقب وهاخدها دلوقتي، مش هقف في اخر الصف من جديد.
فعرض كان كويس جدا وعجبني. تقييمي لعرض سماك داون هو 8/10. قولوا لي رايكم في التعليقات، واتخدعتوا زي ما الكل اتخدع، ولا كنتوا عارفين من الاول ان دي مجرد لعبه من اي جي ستايلز؟ فناس كتير كان على فكره كانت متوقعه انه ممكن يعتزل من الدبليو دبليو اي، ممكن يسيب دبليو دبليو ويروح TNA يلعب فيهم، يلعب هناك شويه يعني صغيرين وبعد كده يعتزل، من ضمن التكهنات يعني والاشاعات. لكن في الاخر اتخدعنا كلنا وحصل اللي حصل. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.